شكرا بسام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. أسعد الله صباحكم مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، نرحب بكم أجمل وأطيب ترحيب في هذه الانطلاقات والتحديات من هنا من أرضية ميدان الشحانية، حيث تنطلق منافسات سن اللقاية بشعارات أبناء القبائل في هذا الصباح. على بركة الله تعلن انطلاقة سابع الأشواط، شوط خاص بالإبكار اللقاية. نتابع هذه الشعارات المتواجدة والأسماء الحاضرة هنا على أرضية ميدان الشحانية في هذا السباق المحلي الثاني. أبدأ بالبداية وأسير مباشرة مع أول المراكز. لو يتابع التقدم في هذه اللحظات صعايب حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي هنا على البداية والصدارة، بينما أتابع ثاني الأسماء القادمة والمتواجدة سلام سعد بن حمد بن سالم النابت المري. من الجانب الآخر أتابع الأسماء القادمة والتدخل في هذه اللحظات من خلال هذه الانطلاقة. هناك الشعارات الحاضرة والمتواجدة مشاهدين الكرام، أتابع التدخل والقادمة مشاهدين الكرام. هناك الفائزة سعيد بن راشد بن سالم آل سنيد المري القادم مع هذه اللحظات. تغير الفائزة، تنطلق بالبداية والصدارة، بينما أتابع انذار قادمة مع ثاني المراكز عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة، يتقدم ويقدم شعاره مع تواجد انذار هنا مع هذه اللحظات. الله يا الأسماء، الله يا القادم. هناك من الجانب الآخر أتابع التحديات. هناك هقوة جار الله بن حمد بن جار الله بن جهويل يصل مع خامس المراكز. هذه الأسماء، هذه التحديات الأولى مشاهدين الكرام ومراكزنا المتقدمة في هذا الشوط. ولكن العودة هنا مع صعايب الزعبي هنا من تنطلق على الصدارة. حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي هنا مع البداية وانطلاقة صعايب مع الصدارة، بينما أتابع من الجانب الآخر هناك شعار بن نايفة المتواجد في هذه اللحظات، يتقدم مع انذار عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة القادم والحاضر مع هذه اللحظات، بينما أتابع وصول والقادمة هنا سلام تصل مع ثالث المراكز سعد بن حمد بن سالم النابت المري. ولكن شوف الاسم القادم، أتابع التدخل في هذه اللحظات. هقوة فرج بن ناصر بن صالح الغفران المري. الله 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 يا الأسماء. أتابع الوصول بهذه اللحظات والقادمة الكايدة محمد بن علي بن حمد بن علي المري. شعار بن قريع يتقدم مع هذه اللحظات. الله يا الأسماء. ولكن العودة هناك مع البداية والانطلاق والتحدي بالنايفة. انذار بالنايفة تتقدم على الصدارة، تنطلق في هذا الشوط. تتواجد بالبداية عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بالنايفة والزعبي القادم مع صعايب وانذار. شعارات مميزة، شعارات أيضا تحضر دائما وأبدا في كل التحديات بالنايفة والزعبي في هذا التحدي، في هذا الانطلاق الثنائي مشاهدين الكرام. تحدي هنا من خلال هذه اللحظات. انذار على الصدارة. الله يا بالنايفة، الله على هذا التقدم والانطلاق. انذار والكيلومتر الأخير هنا بالنايفة مع التحدي الأول. صعايب قادمة مع ثاني المراكز حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي مع هذا الانطلاق. ثنائية البداية وانفردا الثنتين، انفردا عن بقية المراكز. نتابعها من خلال الكادر الأعلى، ولكن نتابع أيضا القادمة. هناك مصامخ وصلت مع ثالث المراكز سالم بن رفيد
بن براك الزبداني المري، يتقدم الزبداني، قادم هنا، قادم مع هذه اللحظات، يقدم مصامخ. الله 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 الله، يا اللحظات تحمل لنا هذه التحديات. بن نايفة انذار صعايب الزعبي هنا القادم، ولكن بن نايفة على الصدارة والانطلاق الاول، وهناك مصامخ مع ثالث المراكز سالم بن رفيد بن براك الزبدان، ولكن بن نايفة انذار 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 على الصدارة، غادرت، انطلقت بناموس هذا الشوط. سلام بن نايفة، سلام على هذا الاداء، ولكن صعايب الزعبي مع اللحظات الاخيرة، المحاولات الاخيرة، ولكن بن نايفة سلام على هذا الاداء. انذار بن نايفة مع الانتصار، مع الناموس. تهانينا والناموس لعبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة على هذا الفوز وتسجيل النقطة الثانية. الله يا انذار، ناموس مستحق. ثاني المراكز صعايب ادت اداء تشكر عليه لحمد بن عبد الله بن راشد الزعبي، بينما وصلت في ثالث المراكز مصامخ لسالم بن رفيد بن براك الزبدان. رابع المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من الكايدة محمد بن علي بن حمد بن قريع، وخامس المراكز وصلت الباسلة حمد بن سعيد بن حمد الحسن الفهيدة. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا المنافسة والتحدي، وحضرت انذار بن نايفة بتوقيت زمني 6 دقائق 9 ثواني 89 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة على هذا الفوز والانتصار. صعايب وصلت في المركز الثاني ب6 دقائق 10 ثواني 93 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي، بينما وصلت في ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام وصل شعار الزبداني مع ثالث المراكز مع مصامخ سالم بن رفيد بن براك الزبداني المري 6 دقائق 13 ثانية 7 من الأجزاء من الثانية. تهانينا والناموس.